C'est 30 سنة، c'est 30 سنة خبرة. Une fierté, en même temps c'est une responsabilité تجاه المتكونين نتاعنا، الاولياء والمشغلين اللي قاعدين يعاونوا فينا بالشراكة معاهم باش نوفروا les certifications techniques اللي لازمين توا باش نسهلوا الاندماج في سوق الشغل للمتخرجين. فما les certifications linguistiques زاده اللي نوفروهم للمتكونين نتاعنا، et les certifications في l'entrepreneuriat، نعاونوهم في بعث المشاريع بعد التخرج. اللي يحب يكمل يقرا ويخدم en même temps، عملنا شراكات اكاديمية مع جامعات تكوين مهني عالي فرنسيه، à savoir CNAM Paris، في مجالات الاعلاميه، البناءات والبيوتكنولوجيا. فما شراكات اكاديمية مع l'université de Lorraine في مجالات ال logistique، واخر شراكة مع l'ESTIA اللي هي مدرسه متخصصة في التكنولوجيات باش ينجموا المتخرجين يكملوا le parcours du bachelor. هذا الكل باش نعاونوهم باش ينجموا يفرضوا رواحهم في سوق الشغل المحلية وسوق الشغل العالميه.